ربعي ربع الجفون بوقت الضيج ما عندهم. يقول برزان البجواري ربع الجفون بوقت الضيج ما عندهم، وناتج عشرتي جرح بالقلب ما عندهم. يقول برزان البجواري ربع الجفون بوقت الضيج ما عندهم، وناتج عشرتي جرح بالقلب ما عندهم. اي قيس العبيدي جرح بروحي سكن والله ما عندهم. اي علي العبيدي وكنتوا بربيع العمر بس اقطفوا ربعي. اي اركان الوايرمن يا همومي على هالجرة فوق المتن ربعي. اي سعد فواكه يا حيف ما ندوى بيهم مرض ربعي. يقول وعد الحداد ابو علي الغالي ايش الحضور وديتهم الف حصن غيره ما عندهم. ايش الحضور وديتهم الف حصن غيره ما عندهم مع الاسف. عمو حبيبي مخنوق صوتي احس وما طلع حسنه، واللوب ليل الشتا وما من حدا حسنه. اي البومتيوت مخنوق صوتي احس وما طلع حسنه، واللوب ليل الشتا وما من حدا حسنه. يقول حمكو انخاك رب العرش بس ما اكل حسنه، والقالي وحده بعشق بيها الحسن فاتن. ذبحني وقت العصر بنوات من فاتن، عائشة وسوسو وملوكة ونونو وحت لو تجي فاتن كلهن يا صاحب عفج لا مو مثل حسنة. إيه. الله عليك يا شيرو. الشيمة بيكم طبع ما حد قدر عادلة، أحكامكم على البشر مو ظالمة عادلة. الشيمة بيكم طبع. يقول وعد الحداد أبو علي ما حد قدر عادل، أحكامكم على البشر مو ظالمة عادلة. أي الجبور زين مهما ابتعد عنا الخوي عادلة. أي ريان العقيدي الله اشمح للكرم عند المراجل سمه. يا برزان البجواري معروف بين العرب صيته لكم للسمه. محتار شهدي لكم انواط لو اوسم احبكم نبت بالقلب من الصغر عادلة. تسلم يا طيب، حبكم نبت بالقلب من الصغر عادلة. إيه. يلا يا شيرو. إيه. مساكم الله بالخير يا شباب، امسية الامسيه احلى بهذه المناسبة الجميلة الليلة السعيدة، بمناسبة زفاف الأخ العزيز الغالي ابن الغالي رائد العبيدي. يا ربي بالرفاه البنين نتمنى له حياة زوجية سعيدة، وبدعوة من أخوة العريس يعني قيس العبيدي علي العبيدي، والأخ العزيز يعني أخويا والضلع برزان البجواري، والأخ أركان الوايرمان، والأخ وعد الحداد أبو علي. طبعا تسر فرقة اخوكم الفنان احمد اجبوري ان تحيي لكم هذا الحفل بصحبة المايسترو الملحن الكبير خالد شيرو. عزيزي المستمع الكريم حصريا على اليوتيوب يعني مؤسسة وتسجيلات الوسام الكائن العراقي الموصل وادي حجر الشارع العام لصاحب الاخ العزيز وسام البدراني وحمود البدراني ابو رشا الغالي، حبيب قلبي الغالي مؤمن البدراني والعيون سيوفي حبيبي. احلى تحية لكل الحضور كل السهرانين، يعني احلى عباوي، احلى حمكو، احلى وسام ناهي، احلى يعني ابو ديار وابو بيار والعيون البومتيوت، واحلى تحية للبجواريه خاص. والعيون احلى غسل، يعني ابو برزان وبرزان الغالي. وتحياتنا لكل الحضور، كل عشائر العرب بدون استثناء. فراس حديث الغالي حبيبي، تحياتنا لكل الحضور، لعيون اركان الوايرمان، يعني المنورنا دائما على اليوتيوب، يعني سعد فواكه، يعني جبور زمار القضاء، الله حيهم. وتحية طبعا لصحة نينوى، محمد الغالي حبيبي منور. وتحياتنا لكل الحضور، يعني شباب وادي حجر منورين. وطبعا احلى تحية من الفرقة الموسيقية، من الفنان احمد جبوري، الكل شهيد عراقي شريف، والشهداء وادي حجر الابطال طبعا اللي ضحوا. وتحياتي لكم جميعا يا شباب، وان شاء الله نال اعجابكم على راسي. الله حييه ابو علي الغالي وعد الحداد. الله الله. واحلى تحية لعيون عيوشه، واقطع بالقطاع عايشه. الله عاشقي عاشقي. طبعا احلى تحية لشباب 17 تموز على راسي، الله حيهم والف البيوت. شباب الشرقاط حياكم الله ونورتونا على راسي، الله حيهم. غابت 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 والله يا قربان يا قربان يا قربان يا قربان. والله يا الشباب وادي حجر وغابت علينا الشمس يا واد. والله يقول حمود ابو رشا واظلم علينا الكوخ. والله يقول حبيبتي سوسو والله يا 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 يا. احلى تحية لشباب وادي حجر، يعني شباب وادي حجر. دنون ابو زينو، دنون ابو زينو، دنون ابو زينو. احلى مؤسسة وتسجيلات الوسام، يعنون وعد ابو علي الغالي، الشهيد سمير ابو التنكر، الشهيد سمير ابو التنكر. احمد اجبوري كلك ذوق يا حبيبي، وتسلم على التحية لعيون خالد شيرو. دنون ابو زينو، دنون ابو زينو، دنون ابو زينو. شهداء وادي حجر، سمير ابو التنكر، سمير ابو التنكر. الطيب الطيب الطيب، الله فوق الطيب القاع، أمارة الطيب على الراس. أحلى تحية لكل الحضور، تسلم. والله وغابت علينا الشمس يا واد. والله يقول سعد فواكه واظلم علينا الكوب. والله حبيبتي عائشة والله وبنت شيوخ يا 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 يا. والله حبيبتي عائشة والله وبنت شيوخ يا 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 يا. أحلى تحية من سعد فواكه، 5000 عراقية محروقة لكل الحضور، كل السرانين، للعريس رائد وشايف الف خير. من سعد فواكه الحضور، أم نجبور للعبيد. ومن الجديد الوادي حجر، حي وادي حجر لعيون عباوي الغالي، الله يفك كسره ان شاء الله. اخوي ابو زياد الغالي، ابو زياد عمكم عمودي. شباب وادي حجر، سعد جبوري، سعد فواكه، والعيون خالد فواكه، مصطفى فواكه، والعيون برزان البجواري على الراس، العيون احلى غسل بالموصل، العيون برزان البجواري على الراس، العيون حمود البدراني ابو رشا الغالي، وسام البدراني ابو عبد الغالي، والعيون مؤمن البدراني، احلى خالد شيرو، احمد جبوري كلك ذوق، العيون سعد فواكه الغالي. اي حي كل السهرانين على راس الحي. احلى تحيه وسلام. الطي، اماره الطي، الطي الطي الطي، ذنون ابو زينو، ذنون ابو زينو، الشهيد سمير ابو التنكر، قيس العبيدي، قيس العبيدي، رائد العبيدي، رائد العبيدي، عمر العبيدي، عمر العبيدي، وعد ابو علي، وعد ابو علي، ذنون ابو زينو، ذنون ابو زينو، ذنون ابو زينو، رعد الحداد، احلى وعد الحداد ابو علي الغالي، العيون الطي، العيون وعد الحداد، باسم محليه، باسم محليه، باسم محليه، الطي، اماره الطي، يعني اولاد حاتم الطائي وقطع بالقطاعه وتسلم يا حبيبي. يول عني اتوب عنتي يا وال. العيون الشرطه العراقيه وكافه صنوف الجيش العراقي على الراس، العيون امريه شؤون الافواج على الراس، من سعد فواكه، اي حي الحضور، شباب وادي حجر، احلى ابو زياد، حمكو، عباوي، كل الحضور، نجبر زمان لاهالي وادي حجر وللشرطه العراقيه على الراس، لعيون الافواج الله يحييهم. لعيون عريسنا الغالي رائد حبيبي. الله الله. البوم تيوت، يعني رائد، رائد العريس، بس رائد من البوم تيوت، بس رائد العبيد من البوم تيوت، العبيد وقطع بالقطاع، العبيد وقطع من البوم تيوت، رائد يعني ابو القلب الطيب، رائد يعني وقطع بالقطاعة، العبيد بس العبيد من البوم تيوت للعبيد، يعني آمرية شؤون الأفواج على الراس، يعني أبو فلة، الجيش العراقي، الجيش العراقي صار. يا ول عني اتوب عنتي يا ول، والله يا قربان وجبل سنجار هديته، والله يا قيس العبيدي واهل البور قعدوا آي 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 آي، والله يا حمكو يا اخويا واهل القبور قعدوا، وكل من سكن بيته تسلم يا عيون حمكو، لعيون ابو بدران وكردستان العراق، ولعيون عباوي الغالي، لعيون عباوي الله يفرج عنه، فؤاد الليله، ابو العز، قيس، ابو جنه، حمود الترفه، حي العلم وعلى الراس كل الحضور، احلى سجاوي صار، العيون سجاوي، العيون سجاوي. وهذا طلب خاص لعيون برزان البجواري ولعيون الشله ما يحتاج، لعيون وعد الحداد ابو علي صار. يا عشرة عمر ما تنسب لحظات بلحظات، عمتوه والعيون سجاوي. يا عشرة عمر ما تنسب لحظات، يقول برزان البجواري يا زاد وملع ساكن على لساني، اي السيف خباطه يا عشرة عمر ما تنسي بلحظات خباطه. العيون احلى فوج 15 ابطال فوج 15 وكلهم ابطال والله على الراس. العيون الشرطة المحلية، العيون فوج 15 على الراس. من عيون وعد الحداد ابو علي، احلى ملازم خضر على الراس، احلى ملازم خضر من فؤاد الليلة، الملازم خضر على الراس. يا زاد وملح ساكن على لساني، يا ضحك وسوالف وللصداقة اسرار. والله يقول سيف خباطه يا زاد وملح ساكن على لساني، يا زاد وملح ساكن على لساني، يا ضحك وسوالف وللصداقة اسرار. عيون اركان الوائل من حبيبي العقيدات عيار الابرز. يا ضحك وسوالف وللصداقة اسرار. يا مؤمن البدراني يا اخويا، يا اجمل صديق البيت، صحباني صحباني كبد عمري. يا سهر الليالي وقعدة الاحباب، يا سيف خباطه يا اخويا، يا سهر الليالي وقعدة الأحباب. والله يقول أركان الواير من يا أجمل لحن قاعد على أغصاني أغصاني، يا برزان البجواري كبد عمري. يا سهر الليالي وقعدة الأحباب، أي أبو بيار يا أخويا. تسلم تسلم يا طيب. من سيف خباط الرائد العبيدي وشايف الف خير. وداعا للعزوبيه يا رائد، رائد العبيدي يعني احلى اخ واحلى ضلع، ومبروك وشايف الف خير. من عيون البجواري، عيون العبيد، اركان الوايرمن، يعني العقيدات عيال الابرز. اوصلك العيون عرب خباط الغالين، كل الحضور قيس العبيدي، وتسلم على التحية يا صاحب التحية. احلى تحية لعيون سيطرتنا الغالين، العيون سيطرة فوج 15 على الراس، كلكم على الراس. العيون سيد احمد الغالي، واحلى تحية لعيون عيد الغالي والسيد احمد والملازم خضر. العيون فوج 15 على الراس، الله يحييهم. من حمكو ملازم خضر على الراس. يا سهر الليالي وقعدة الاحباب، يقول قيس العبيدي، ويا اجمل لحن قاعد على اغصاني اغصاني. عهد هذا عهد من قلب اخذه وياك، يا وعد الحداد يا ابو علي، عهد هذا عهد من قلب اخذه وياك. يقول برزان ما انساك اذا فد يوم تنساني كبد عمري. عهد هذا عهد من قلب اخذه وياك، يقول برزان الرائد ما انساك اذا فد يوم تنساني. من البجواري خاص للعبيد وسام ناهي، وين كنت ابويا؟ كان نايم والله عيونه واضح. للعبيد، العبيد اوصلك يعني رائد شايف الف خير بالرفاه والبنين، يا ربي نتمنى لك حياة زوجيه سعيدة. من البجواري للعبيد، لعيون مؤسسة وتسجيلات الوسام، لعيون حمود ابو رشا الغالي، يعني الفنان احمد اجبوري، كلك ذوق يا حبيبي، تسلم. المايسترو العملاق الملحن الكبير خالد شيرو، يعني ابو مونه، يعني الصحة، يعني الدولة. من نشوف الصحة تروح النشله والقحه. يعني آل عبيد وعز العبيد، يعني مؤمن البدراني، يعني مؤمن البدراني من البجواري لعيون البدراني للبو بدران. يعني غير اني ما احكي، مؤمن اشتغل عمي اشتغلها مردودة اسرع من الهاون والبارودة. من البو بدران للبجواري، لعيون برزان البجواري، لعيون البجواري. الحضور قيس العبيدي، علاو العبيدي، لعيون العريس رائد، وعد ابو علي الغالي منور. اللي يضرب ابيض شنو؟ اجعله بالجنة. فراس حديثه، احلى فراس حديثه. كل الحضور لعيون احمد العاقب، يعني ابو حمد والنعم. لعيون ابو امونه، ابو امونه. لعيون ديدي حمود البدراني اخوي ابو رش الغالي. الكل الحضور من ابو بدران، الكل الحضور. شباب 17 تموز، احلى شباب 17 تموز. يعني ابو يمان، وينك ابو يمان؟ ابو يمان وينك يا ابو يمان؟ احلى شباب 17 تموز، احلى زكريا، احلى الرشيديه، احلى حامد، احلى حامد. وان شاء الله يرجعون بالسلامة يا ربي. الله يرجع عمر بالسلامة. تسلم مع التحية صاحب التحية. العيون راكان الحلاوي على الراس، البوم فيه وتولعك وسام ناهي. وين وسام؟ الله حيوه. والعيون جبور عز جبور، العيون سجاوي منورة. احلى حسان العقيدي، احلى حسان العقيدي.